هنتكلم عن جزء من تطوير كبير عاملينه في المقاولات. الجزء ده خاص بإعدادات المناقصة نفسها. حضرتك داخل مناقصة في مشروع مقاولات، وعايز تجهز بسرعة كده المناقصة بتاعتك. فعملنا شوية حاجات حلوة سريعة. منها طبعا إن أنا مثلا إيه، عندي تمبلت جاهزة. واحنا كنا اتكلمنا ده في فيديو سابق عن المناقصات والمشاريع بتاعتنا. وبرضو ايه، في حاجة شاورنا عليها اسمها قوالب المنتجات الجاهزة. بسرعة كده انا ممكن ايه اكون محضر بنود الاعمال بتاعتي. مثلا انا بشتغل مثلا مشاريع مقاولات طرق، مشاريع مقاولات مباني، مشاريع مقاولات كهرباء، مشاريع مقاولات صرف صحي، ايا كان مشروعك يعني. هو في بنود اعمال، وفي مواد هتشتريها، وفي او بنود اعمال هتسندها لمقاول او مورد خارجي. يا تشتريها يا تكون بند بتسنده له، بند عمل. او ان حضرتك في ريسورسز موارد، هتوفر موارد زي العماله، زي الاكويبمنت، المعدات اللي عايز تأجرها، او معدات عندك عايز جدولتها تبقى فاضيه للشغل او بتاع. فممكن نعبي كل المعلومات دي بسرعة من قوالب جاهزة. والمحاسب أو الناس اللي بتشتغل في الحكاية دي، سواء حتى الإدارة الهندسية أو الفنيين اللي في الإدارة الهندسية، بيبقوا متعودين إن هم عندهم ما قبل سيستم، يعني ما قبل نظام زي الاي ار بي. بيبقى عندهم اكسل شغالين بيه. فما بيعمل مناقصة جديدة بيعمل ايه؟ بياخد شوية بنود أعمال أو بعض بنود الأعمال يعني من الاكسل ده بتاع مشروع ألف، وياخد بنود أعمال من الاكسل بتاع مشروع ب، أو ياخد الموارد اللي كان محضرها في مشروع ألف ويجهز اكسل جديد عبارة عن خلط من بعض الايه البنود اللي كانت في اكسل واحد، اكسل ب، وهكذا. فاحنا عايزين نسهل له الامور زي كده برضو، وتبقى زي الاكسل بالنسبه له احسن من الاكسل. فانا ممكن ايه بنود الاعمال دي، اقول والله مثلا هحضر تمبلت كده: بنود الاعمال طرق، بنود الاعمال طرق وكباري، بنود الاعمال طرق وميكانيكا وكهرباء. وممكن زي ما انت عايز مشروع كامل ممكن ايه تعرف بنود اعماله، او تسحب بنود اعمال في التمبلت دي او للقالب الجاهز ده من موضوع اشتغلته قبل كده. الموضوع ده ممكن يبقى امر بيع او امر شراء او حركه مخزنيه. فاقول له والله انا مثلا عايز ايه اسحب من الامر بيع. طب ممكن نفضي ده كله، اقول له احذف كل السطور، حذفها لي، تعالى ايه نعبي حاجه جديده من امر بيع. فاخترنا مثلا ده، وممكن تبحث كده عشان ايه تتفرج هو ايه امر البيع اللي انت كنت عايز تاخد منه. وطبعا انت بتبقى عارف رقم امر البيع اللي عايز تسحب منه. وهنا طبعا ممكن من اكتر من امر بيع. طبعا وكذلك لو انت قلت له ده ايه، ده مش من اوامر بيع، ده من اوامر شراء. فهنا غير على طول. طب ايه هي اوامر الشراء؟ ممكن تسحب من اكتر من امر شراء او امر بيع، او تسحب من امر بيع وامر شراء كتير. يعني انا ممكن اعبي كل ده، اعبي كل ده واقول له ايه ضيف دول. بعدين اجيب له اقول له هات لي كمان من اوامر البيع وضيف لي دول. فيضيف لك يضيف لك من زي ما كنت بقول لك ايه، لو عندك اكتر من اكسل ممكن تاخد شويه من الاكسل ده وشويه من الاكسل ده وشويه من الاكسل ده، وتطلع لنفسك تمبلت او قالب جاهز كده، اسطمبه جاهزه ايه نحضر فيها شغل الايه المشاريع بتاعي. سواء بقى هستغل الاسطمبه دي في ان انا ابني بيها المشروع نفسه، او ابني بيها المناقصه ودراستها. ده اللي احنا هنشوفه دلوقتي بقى في الفيديو ده: دراسه المقايسه التسعيريه وبناء بسرعه من قوالب جاهزه. فهنشوف ازاي اعبي قالب جاهز بسرعه. نقول له ايه اضيف كل البنود اللي ايه اللي هناك. فجاب لي البنود باساميها بالمواصفات بتاعتها، ممكن تعدل بقى فيها، ممكن تعدل الكميات، ممكن تعدل الوحدات، وهكذا. وبعدين تحفظ على كده. حفظنا طيب. فده هيبقى مثلا ايه قالب جاهز انا مجهزه لبنود الاعمال بتاعتي. ممكن يكون عندي نفس بنود الاعمال دي هي هياها، مع طبعا مع مثلا ثلاث اربع بنود منها انا بحذفهم. ممكن يكونوا هي هياها بنود الاحتياجات بتاعتك، ولكن كبنود اعمال هتبقى كامله، لكن بنود الاحتياجات هتبقى ايه ثلاث اربع سطور هيتحذفوا. فيا سيدي ممكن وانت بتبني مشروعك تسحب نفس التمبلت دي للاحتياجات وتحذف ثلاث سطور. انما بالنسبه لبنود الاعمال ممكن تسحبها كلها وتسيبها كلها. هنشوف المثال ده عشان ايه الشرح بالامثله بيفهم اكتر.
طيب انا بنيت بنفس الطريقه بتاعت بنود الاعمال، بنيت كمان واحده للموارد بتاعتي، سحبتها مثلا من اوامر شراء. كان عندي عماله وعندي ايه، اعمال. ممكن برضو نحذف كل ده واقول له اديني امر شراء 3، هات لي يا سيدي اضيف، جاب لي الايه الامر الشراء بتاعي. فانا كده عملت لي ايه كام قالب جاهز، اللي هو زي ما قلت لك كده، عندك اكسلات جديده ممكن تبقى ايه عباره عن خليط من حاجات قبل كده سابقه موجوده في السيستم عندي. تعال نروح بقى للجزء بتاع الفيديو النهارده، اللي هو ايه اداره علاقات العملاء، اللي هو الفرصه البيعيه ما قبل انك تبيعها. فرصه عايز اشتغل عليها، عايز اعمل داخل مناقصه، وعايز اعمل دراسه للمناقصه بتاعتي دي اللي هي بيسموها المقايسه التسعيريه مثلا. هنشوف برضو الحاجات اللي هنستمتع بيها هنا في الحكايه دي. اولا ده برنامج السي ار ام بتاع اودو، ولكن احنا عاملين فيه حجم تطوير اضعاف الشغل بتاع اودو نفسه. يعني حجم اودو ضيف عليه كمان مره ونص حجم الشغل اللي احنا ضفناه، فالسيستم اتغير خالص. منها ان احنا عملنا طبعا سيريال نمبر ممكن تشتغل بيه يعني. فده موضوع لوحده كده ايه جانبي نتركه موضوع السيريال. فخلينا في المناقصة هنشتغل عليها وإيه بالاسم بتاعها ونديها وصف حلو كده. مناقصة المشروع الفلاني، هيئة المجتمعات العمرانية، مشروع الطرق والكباري مثلا، بنها القاهرة بقى، العبور، مش عارف إيه يعني. سمي بقى زي ما أنت عايز، مشروع مش عارف محطة تحلية مياه في الرياض، وهكذا. سمي زي ما أنت عايز. هنا ادينا وصف للإيه للمناقصة بتاعتي اللي أنا داخلها عشان أفهم بيها. واحد من ضمن التعديلات ان احنا كمان عملنا هنا الايه بنود الفرصه دي اللي هي بنود الاعمال بتاعتك. فقلنا يا تعرفها بايديك يا اما تضيفها من قالب جاهز. تعالوا ناخد حاجه جديده خالص كده اهو. مناقصه مناقصه مثلا مشروع طرق الجبيل، او طريق الجبيل الدمام الجديد. هيعملوا مشروع بين الايه الجبيل والدمام جديد حلو كده، زي المشاريع اللي بتتعمل في مصر كده، الطرق البديله يعني. ناخد مثلا العميل ده، ناخد نعمل له يا سيدي مشروع نسميه برضو الجوبيل. طبعا انا ممكن ايه اعمل مشروع وممكن ما اعملش مشروع، يعني ممكن اشتغل عليها ومفيش كود مشروع متعرف. فالاثنين افيلابل. زي احنا شفنا حاله اهوت، الحاله اللي كانت قبل دي كان فيه مشروع، الحاله دي خلاها من غير مشروع، مفيش مشكله.